السلام عليكم عشاق النجارة. كيف ما كتشوف معنا الحمد لله هذه كوزينة الخوت، بداية ديال تركاب ديال الصنادق. كمل الفيديو حتى الاخر باش تشوف كيفاش الخدمة كيتبعات. كوزينة تبارك الله اللهم بارك، شي حاجة qualité. صنادق لاطي face MDF MDF الايضا. نتوما الخوت كيف ما كتشوف معنا تبارك الله كوزينة كملات. السلام عليكم. فوق كاينه كاسكيطه الخوت. كما وعدناكم الحمد لله ديما جديد الخوت، كوزينه اللهم بارك. اللهم بارك، داكشي تبارك الله طلع زوين. بلاصة الفران تحت مجوره. نتوما الخوت اللهم بارك، داكشي تبارك الله طلع زوين. مجوره ايكير هيدروليك، تحت كاينين بيبان طاجيره، ثاني تما كاين ثاني séparation وطاجيره. هنايا ثاني الخوت كاين طاجيره و séparation اللهم بارك. فوق ثاني كاين طاجيره، شي تبارك الله طلع زوين اللهم بارك. كاسكيطه توشلاج. خوت اي واحد بغى شي حاجة مرحبا بكم، تواصلوا معنا على القناة، نمره على الواتساب، تلقاو في الليان. نجارة ابو اميره خوت ديما يوصلكم ديما الجديد. like الخوت، اللي ما دارش abonner يدير abonner. الا عجباتو الخدمة الخوت يخلينا واحد like ولا تعليق، مرحبا بكم. كنشكركم بزاف وتحياتي، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد في خدمة جديدة ان شاء الله. السلام عليكم الله يكون الخوت. نجارة ابو اميره الخوت، لايكي abonner باش يوصلكم الجديد. يلا السلام عليكم.